البدن، بمعنى أن ما هي الأسباب التي تبعث على الغيبة؟ وإلا فالغيبة مرض ابتليت به لا أقول الأمة الخلق جميعا من البشر إلا من رحم الله من الملائكة وممن أرسل الله من المرسلين. أما عموم الخلق من صالحين وغيرهم لا يخلو كلام في الحياة إلا ولابد أن يخالطه هذا المرض، وهو مرض الغيبة والعياذ بالله. ولذلك الشيخ رحمه الله عليه كان قد أفاد في مثل هذا الباب ما لم يفده من كان قبله من السلف في هذا الكلام ولا من بعده، أصاب عجيبة في هذا الباب رحمة الله عليه. فقال فصل في بيان الأسباب الباعثة على الغيبة وذكر علاجها. قال أما الأسباب التي تبعث على الغيبة فكثيرة. الأسباب التي تبعث على الغيبة تجعل الإنسان يغتاب كثيرة، منها تشفي الغيظ، بأن يجري من الإنسان في حق آخر سبب يوجب غيظه، فكلما هاج غضبه تشفى بغيبة صاحبه. يحدث في القلب شيء فيه كره، ممكن نقول مشكلة. هذه المشكلة التي حدثت في القلب جعلت بين هذا وذاك ضرائب. هذه الضرائب هو لا يستطيع أن يتكلم فيها إلا من هذا منطلق الغيبة. وذلك يقول المصنف رحمه الله عليه بأن يجري للإنسان في حق آخر سبب يوجب غيظه، حاجة تجعله يغتاظ، فكلما هاج غضبه في قلبه هذا الرجل الذي أخذ بالكلام في مثل هذا، قال تشفى بغيبة صاحبه. يتشفى بغيبة الصاحب، واحد يجيب له سيرته ويقرا فيه وعليه وفي كذا وفي كذا وفي كذا وفي كذا ويتطرق إلى مثلها والعياذ بالله. فقال السبب الثاني من البواعث على الغيبة. أول سبب هو أن يكون في قلب شيء ثم يطلع عليه شيء من المشاكل فواحد يشفي له هذا الكلام. السبب الثاني من البواعث على الغيبة موافقة الأقران ومجاملة الرفقاء ومساعدتهم. الكلام ده معناه إنه لما يأتي من هذه الأسباب يأتي إن هو يحب إن هو يجادل ويتكلم حتى يملأ قلب من يكلمه من إخوانه حبا وفرحا ونوع من أنواع التجانس. هو بيحب فلان وفلان حب أن يأكل من لحم فلان، فلأجل أنه يريد أنه يحبه وأنه معه فيبدأ يسمع أو يزود كلامه في هذا الباب الذي وهذا يقع في كثير من الناس. وذلك من البواعث على الغيبة والعياذ بالله موافقة الأقران ومجاملة الرفقاء ومساعدتهم، فإنهم إذا كانوا يتفكهون في الأعراض، يملؤون هذه المجالس بفاكهة الأعراض، رأى هذا أنه إذا أنكر عليهم أو قطع كلامهم استثقلوا، مع أنه لو قال الحق كان خلص. يأتي ويتكلم مثلا يبدأ يتكلم ويقول ده فلان فيه وعليه وفلان ده فيه وعليه وفلان ده وكذا وكذا ويبدأ يغتاب، فهو يوضع في موضع من يتكلم معه بمثل كلامهم فيكون مثله بالضبط، أو يكون مثله ويقل عنهم شوية ويسمع منه، يقل قليل لكن يسمع منه فيبدأ يتكلم ويسمع سبحان الله يسمع منه، فتبدأ الغيبة هو شريك بالسماع، وهذا الأمر يكون غليظ. فلو كان الإنسان له مخرجات إما أن يتكلم بالخير وإما أن يصدهم عن هذا، ده كله جملة واحدة، وإما أن يترك المجال. قل تقول أنا سأذهب إلى كذا أو سأذهب إلى كذا حتى لا يسمع ولا يكون مثله. فقل من البواعث على الغيبة موافقة الأقران ومجاملة الرفقاء ومساعدتهم، فإنه إذا كانوا يتفكهون في الأعراض رأى هذا أنه إذا أنكر عليهم أو قطع كلامهم استثقلوا. لو معلمته عايز مش بنسمع من الذين فإبدأ يحصل ثقل منهم، فهو مش عايز هذا الثقل،
قيمة الصلاة. فهو مش عايز هذا الثقل، فيبدأ يعمل إيه؟ يبدأ إن هو يسمع يتكلم، يسمع يتكلم. قال رأى هذا أنه إذا أنكر عليهم أو قطع كلامهم استثقلوه ونفروا عنه فيساعدهم ويرى ذلك من حسن المعاشرة، وقع في هذه الغيبة. ثم قال السبب الثالث إرادة رفع نفسه بتنقيص غيره. إذا يقع فيه، يعني مش هقول كثير من الناس، لكن نقول يقع فيه كثير من طلبة العلم، وكثير من اللي هم لهم يعني، ودول مش قليل يعني، مش كثيرين، اللي هم لهم مراتب كبيرة، واحد ذي وظيفة كبيرة جدا كذا، دول قليلين. لكن لما تيجي تنظر إلى طلبة العلم، تخش على مجال طلبة العلم، كانت زمان طلبة العلم قبل مش طلبة العلم كده خلاص، إلا النذر اليسير. كان حتى من 3-4 سنين كان كله بيدعي وصلا بليلى، لكن اتضح ان ليلى لا تقر له بذلك، بل ربما بسقط عليه ليلى اصلا. فدلوقتي المساله بقت واضحه جدا يعني امام الكثير. فلما تنظر لمثل هذا تجد انه في مجال طلبه العلم وفي مجال الناس اللي تترقى في هذا الامر العظيم الذي هو ميراث الانبياء، ولا خير ولا نجاه ولا علوم الا بهذا. مفيش ناس اعلى على وجه الارض من العلماء وطلبه العلم، خلاص. فلما يدخل في هذا الباب يبدا يصيبه هذا. طيب هو يحب يرتقي، لما يحب يرتقي لابد ان يدوس برجله على من هو مثله، مش كده؟ يدوس على رجله على من هو مثله، فاذا داس برجله على من هو مثله فهو يقول ان هو بيرتقي. الكلام ده واضح ولا افسر كده؟ يعني هو يريد ان يكون هو له باع. مثلا نضرب مساله خلافيه من اهل العلم، فيبدا يخطئ اللي تكلم في هذه المساله، ولما يبدا يخطئه لا يخطئه على سبيل العلم، وانما يخطئه على سبيل الوجاه، مش عارف ايه اللي هو قرأه ده، مع انه ده كلام من اهل العلم ممكن يكون تلقى قول مرجوح مش مهم، لكن القضيه قضيه ان هو تلقى من كتب اهل العلم، فياتي يتكلم في مثل هذا. اما في عموم الناس يعني مثلا القضيه هنا بتختلف. يعني ايه مثلا لما نقول مثلا صلي ركعتين سنه، صلي ركعتين سنه، صلي ركعتين سنه، لما نقول مثلا ان مثلا فلان يقول ان هو لا يجوز للانسان ان يجلس مثلا حتى يصلي ركعتين السنه، نقول له في مثل هذا نعم عموم العلماء بيقولوا بهذا القول، وبعضهم القليل قالوا بغير ذلك وليس معهم دليل، وانما احتاجوا لايه؟ بانه مثلا في وقت مثلا زي وقت مكروه في الصلاه يدخل المسجد بعد العصر يقعد، يقول لك وقت مكروه في الصلاه ورد الدليل على الكفر في مشكله، فيبدا يحتاج بذلك مع ان الحجه معنا مش معنا، فيبدا يخطط مثل هذا. لكن لما يكون الامر اسهل من ذلك بكثير مع واحد من عوام الناس تجد العالم ما يتطرقش ليه قوي، مش كده؟ هو الكلام ده يعني واحد بسيط كده راح داخل اعمل حاجه فما اتكلمش عنه كتير، استغفر الله مش انا اعوذ بالله من ذلك، فما اتكلمش عنه كتير. انما لو دخل طالب علم وعمل اللي هو عمله ابدا اتكلم عليه، هنا بقى تاتي المساله انه ينكر عليه من باب انه طالب علم، لا هو مش طالب علم، هو من باب انه بيعمل يرفع، هو ما يكونش هو الكلام انه يرفع، يعني عايز يدوس عليه والعياذ بالله، نسال الله العافيه. نعم. قال فالسبب الثالث إرادة رفع نفسه بتنقيص غيره، فيقول فلان جاهل وفهمه ركيك ونحو ذلك، غرضه أن يثبت في ضمن ذلك فضل نفسه ويريهم أنه أعلم منه. وكذلك الحسد في ثناء الناس على شخص وقربهم له وإكرامه، فيقدح فيه ليقصد زوال ذلك، لأن هم لما الناس تبدأ تثني على فلان وفلان وفلان ففي الثناء اللي جاي عليه في السنة وبالتالي يبدأ والعياذ بالله قلب نفسه. هنا دي مشكلة إن الإنسان يطلب العلم لغير الله. لو طالب العلم لو فيه نفسه يصاب بهذه الأمراض في قلبه والعياذ بالله وتتمكن منه والعياذ بالله. أما لو طلبوا لله عز وجل فمش هتفرق معاه كتير. المسألة ما تفرقش معاه كتير، هو يتمنى أن يرضي الله عز وجل، هو دي أمنية العلم أن يرضي ربه عز وجل وأن يبلغ شيئا. وإلا فالنبي صلى الله عليه وسلم علم الأمة وعلم الصحابة، وكان الصحابة إذا جاء أحد يسألهم فيقول الله أعلم اسأل فلان، وصحابي وفلان يقول اسأل فلان وفلان يقول اسأل
فلان، فيمر السؤال على ممكن 70 واحد من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، خافوا ان يتكلموا فيه. فهي دي القضية، هي دي القضية. مسألة شيخ التالتة دي دلوقتي ظاهرة قوي. ليش؟ مسألة ان الناس تبقى على ناس ثانية نعم. ظهرت أول أيام. نعم، ولكن هذا الأمر والعياذ بالله في الفتنة اللي احنا عايشين فيها، في ضياع طبعا الأيام اللي احنا فيها دي يكاد يكون خلاص قفل باقي قلة قليلة جدا. يعني حتى في زمن الفتنة كان الأمر أقوى من ذلك. الآن الفتنة أشد. لما عصفت الفتنة بمثلا مليون طالب علم مثلا في مدينة زي اسكندرية، مثلا نقول مليون طالب علم، عصفت بيوم بقى منهم 100,000. يبقى من مليون 100,000. طب 100,000 دول لما تيجي تنقيهم يطلع منهم مين؟ هي المصيبة، دي البلوى، فنسأل الله العافية. قال والسبب الثالث إرادة رفع نفسه بتنقيص غيره، فيقول فلان جاهل وفهمه ركيك ونحو ذلك، غرضه أنه يثبت في ضمن ذلك فضل نفسه ويريد أنه أعلم منه. وكذلك الحسد في ثناء الناس على شخص وحبهم له وإكرامهم، فيقدح فيه يقصد زوال ذلك. السبب الرابع اللعب والهزل، إنه مش عايز بقى كده، هو عايز يهزل ويلعب ويضحك ومثل ذلك. قال فيذكر غيره بما يضحك الناس به على سبيل المحاكاة. يبدأ يقول لك الشيخ الفلاني ده بيتكلم بالطريقة الفلانية، يحاول يقلده حتى يضحك الناس عليه وتغيب. لأن هو لما ذكروا ما ذكروا ليرفع قدره، لو ذكروا يقلدوا ليرفع قدره نقول له جزاك الله خيرا، هذا هو الخير. لكن هو لما بدأ يقلد طريقة كلامه ويقلد أقواله ومثل هذا، هو المقصود به إنه يضحك الناس. ودي غيبة ولا مش غيبة؟ إيه؟ ينقص منه. نعم. قال وكذلك قال اللعب والهزل، فيذكر غيره بما يضحك الناس به على سبيل المحاكاة، حتى إن بعض الناس يكون كسبه منها. يبقى بقى ده راجل شغلته انه يعمل ايه؟ يقعد يقلد الشيوخ، وبعد ما يقلد الشيوخ الناس تديله ايه؟ حاجه في ايده كده ويتوكل على الله يمشي. فده الاعظم يعني لازم نسال الله العافيه. واما علاج الغيبه فليعلم المغتاب انه بالغيبه متعرض لسخط الله تعالى. يبقى المغتاب ده يتعرض لسخط الله عز وجل ومقته، وأن حسناته تنقل إلى المغتاب إليه. هذه بقى تأتي للمغتاب على سبيل إيه؟ على سبيل الهدية إلى تعب. واحد قاعد وما يعملش حاجة خالص، هو قاعد في البيت وبص لقى البيت اتطلع عليه حسنات أو حاجات من أمور الدنيا اللي الناس بتشوفها بعينهم مثلا، يعني شبه الأبراج. فيأتي كل ده إيه ده من أين؟ ده من عند فلان، ده من عند فلان ليه؟ لأنه مغتابك. وهو لما اغتابك اللي حصل بعت حسنات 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 وانت قاعد من غير اي حاجه، وهو يظن بذلك ان هو يقول خير. ودي مصيبه الشيطان مع هؤلاء، انه يظننه انه يقول خير. هاتي معنى الغيبه ممكن تقال امتى؟ فعلا احيانا يحتاج الانسان انه يذكر فلان ويذكر عيوبه، لكن هذا ليه ضوابط، منها انه يظهر الحق ويبين الباطل. ليس الغيبه، هذا مباح. ياتي معنى هذا الكلام انه لما يتكلم ويقصد فلان يقول فلان اخطا في مثل هذا. لماذا؟ لانه قال شيء لا يجوز في شرع الله عز وجل. واحد يقول لك مثلا الربا حلال، مفيش حاجه اسمها ربا بنوك. هنا ممكن نجري عليه الغيبه ولا ما ينفعش؟ هنا الغيبه تشتغل ولا ما تشتغلش؟ لما يجي مثلا باللفظ كده الشيخ الازهر ومن هو من بعده والراجل خبيث هذا، ويجي يقول لك مفيش حاجه اسمها ايه؟ ربا، والرأس حلال ومش عارف ايه الكلام. سيبك من الكلام ده، خلينا في اول واحده. فلما يقول مثل هذا ينفع تقول طب انت كده هتغتاب ولا مفيش داعي لا اسكت؟ ينفع؟ ينفع ما ينفعش؟ لا يصلح في مثل هذا. لكن احيانا يكونوا اثنين قرناء بيتعاونوا على بعضهم البعض فيبدا يغتاب وينال منهم في مساله فيها خلاف بين اهل العلم. مش دي القضيه ان هو ايه بقى؟ قضيه ان الاول هذا الذي ذكرناه انما جاء ليفسد على الناس امر دينهم، فينبغي ان تظهر هذا في مثل ايه؟ حتى في عوامل. وبعدين يجي يقول لك ايه؟ لا فض الله فاك، لا فض الله فاك. نسال الله عز وجل ان يفض فاك، ونسال الله عز وجل ان يسقط فاك. فهذا مثل هذا الذي يتكلم في يعني قضية حرمها الله عز وجل واجتمع عليها العلم، بعدين يطلع كلام كده عجيب يقول لك لا مش حاجة
اصل الربا ده في ايه بقى؟ في الذهب. في الذهب، والذهب الاصل في الذهب، في ماده الذهب، في الفلوس الذهبيه في الذهب، والان مفيش فلوس ذهب، وبالتالي يجب الامر ما يجريش على الفلوس بعيد الورق. طب خلاص اذا كان ما يجريش على الامر الورق ده، ادينا منه عربيه وانت جاي، مش كده برضه؟ فالناس الله العافيه والسلامه. قال: وأما علاج الغيبة فليعلم المغتاب أنه بالغيبة متعرض لسخط الله تعالى ومقته، وأن حسناته تنقل إلى المغتاب إليه، وإن لم يكن له حسنات نقل إليه من سيئات خصمه. خلص الحسنات يبدأ يجيب له إيه بقى؟ مش هيجيب له بقى، ياخد من عنده يودي مين؟ للتاني، من السيئات. قال: فمن استحضر ذلك لم يطلق لسانه بالغيبة، خاف أن يطلق لسانه بالغيبة. وينبغي إذا عرضت له الغيبة أن يتفكر في عيوب نفسه ويشتغل بإصلاحها ويستحيي أن يعيب وهو معيب، كما قال بعضهم: فإن عدت قوما بالذي فيك مثله فكيف يعيب الناس من هو أعور، وإن عدت قوما بالذي ليس فيهم فذلك علم الله والناس أكبر، وإن ظن أنه سليم من العيوب فليتشاغل بالشكر على نعم الله عليه. وهي آخر حاجة دي ممكن يوصل إليها. ولا يلوث نفسه بأقبح العيوب وهو الغيبة والعياذ بالله، كما لا يرضى لنفسه بغيبة غيره له، فينبغي ألا يرضاها لغيره من نفسه. فلينظر في السبب الباعث على الغيبة فيجتهد على قطعه، فإن علاج العلة يكون بقطع سببها، اللي هو السبب ان انت بتغتاب. ليه انت بتغتاب؟ بغتاب لاجل كذا، يقطع هذا السبب لا تغتاب فلان. قال: فلينظر في السبب الباعث على الغيبة فيجتهد على قطعه، فإن علاج العلة يكون بقطع سببها، وقد ذكرنا بعض أسبابها، فيعالج الغضب بما سيأتي في كتاب الغضب، ويعالج موافقة الجلاس بأن يعلم أن الله تعالى يغضب على من طلب رضا المخلوقين بسخطه سبحانه وتعالى، بل ينبغي أن يغضب على رفقائه وعلى نحو هذا معالجة البواقي. يبقى أول حاجة يتذكر رضا الله عز وجل ورضا الناس. هل رضا الناس في جلسة كجلسة الغيبة والنميمة وغيرها من كل المعاصي، هل الجلسة دي يبقى لها حتى في الدنيا راج بعد ذلك وقوة ولا تضعف؟ يعني أضرب لك مثال: مجموعة قعدوا في مكان كده على قهوة على مكان، وقعدوا بدأوا يتذكروا فلان ويبتغوا، بدأوا يتكلموا عليه، فلما بدأوا يتكلموا عليه بدأ يحصل نوع من أنواع الضحك والمحاباة بينهم وبعد بعضهم البعض. بعد انتهائهم من هذا المجلس هل يبقى في قلوبهم حبا لبعضهم البعض حتى يجعلهم على اعلى الدرجات ولا لا؟ ما حصلش، لانه لم يكن ليه؟ مش لله، هذا ليس، ولذلك يحضر الانسان مثل ذلك. قال: فصل في حصول الغيبه بسوء الظن والعياذ بالله. قال: وقد تحصل الغيبة بالقلب، وذلك سوء الظن بالمسلم. الإنسان يفضل في قلبه سيء الظن بعموم المسلمين أو ببعض الناس الصالحين، حتى هو حاسس بقلبه كده والعياذ بالله. قال: والظن ما تركن إليه النفس ويميل إليه القلب، فليس لك أن تظن بالمسلم شرا إلا إذا انكشف أمر لا يحتمل التأويل، فإن أخبرك بذلك عدل فمال قلبك إلى تصديقه كنت معذورا. يبقى أن يأتيك الأمر كما هو، يعني مثلا فلان الذي يعني هو فلان معرفة، ففي وسط الطريق كده قاعد يشرب الخمر والناس اجتمعت عليه، فده في حد ذاته ما فيهوش ايه؟ ما فيهوش شيء الانسان يشك انه شرب الخمر، لكن ومع ذلك لو ترى وقال لعل الله يغفر لنا وله لكان خيرا. يبقى ده في حد ذاته خلاص بلغ النهايه، لكن ان تبقى جالس مثلا يقول لك فلان احنا بنشك فلان انه بيدخن سجاير والمتقي الله. ليه؟ لان دي بدايه ايه؟ تركات الشيطان. احنا بنشك فلان ده انه مثلا يعمل كذا، نشك في فلان انه يعمل كذا، فهذا هو باب الايه؟ باب الشر، الا ان يتبين فتبدا انت تحول بنفسك ولا يكن هذا هو لهوك وكلامك. نعم. الا
رجل، فإن أخبرك بذلك عنه فمال قلبك إلى تصديقه كنت معذورا، لأنك لو كذبته كنت قد أسأت الظن بالمخبر هو الأخبار يعني. قال فلا ينبغي أن تحسن الظن بواحد وتسيئه أو تسيء بآخر، بل ينبغي أن تبحث هل بينهما عداوة وحسد فتتطرق التهمة حينئذ بسبب ذلك. ومتى خطر لك خاطر سوء على مسلم فينبغي أن تزيد في مراعاته وتدعو له بالخير، لأن الأصل المسلم بيحب إيه؟ المسلم ده الأصل. الأصل المسلمين يحب بعضهم بعض ويتمنى لهم الخير مش بيتمنى لهم الشر. قال ومتى خطر لك خاطر سوء على مسلم فينبغي أن تزيد في مراعاته وتدعو له بالخير، فإن ذلك يغيظ الشيطان ويدفع عنك، لأن هو الشيطان بغيته في الدنيا انك تعمل ايه؟ يعني يحصل بينكم وبعضكم بالعداوه والعياذ بالله. طب اذا قلت نسال الله عز وجل يهدي فلان، ايه اللي يحصل للشيطان؟ يتغير ويغتاظ. قال فإن ذلك يغيظ الشيطان ويدفع عنك، فلا يلقي إليك خاطر السوء خيفة من اشتغالك بالدعاء والمراعاة. هو كده نجح ولا فشل؟ لما يجي يقول لك مثلا فلان تيجي انت تقول اللهم اهدي اللهم اهدي، طب فلان تقول اللهم وفقه، وهو كده بيعمل ايه؟ فشل. خليك بدل ما انت تعمل حاجه انت تدعو له، والدعاء ده قد يستجاب، فربنا يهديه عز وجل. نعم. قال فلا يلقي اليك خاطر السوء خيفه من اشتغالك بالدعاء والمراعاه. قال واذا تحققت هفوه مسلم فانصحه في السر. لما تجد بعض الاخطاء ابدا بينك وبينه بستر وبحب انك تقول له يعني لا تفعل ذلك، افعل ذلك، هذا افضل، هذا كذا، ده ابتداء. واعلم ان من ثمرات سوء الظن التجسس، يعني الثمار الخبيثه مش الثمار الطيبه. ان من ثمرات سوء الظن التجسس، فإن القلب لا يقنع بالظن بل يطلب التحقيق فيشتغل بالتجسس. دي خطوة يمكن ايه؟ خطوة الشيطان. يبدأ يظن إن فلان ده إنسان مثلا بيفعل حاجة، فيبدأ يسعى. يعني مثلا لو أن رجل نضرب مثال، رجل مثلا يصلي معنا وكذا وهو رجل طيب لحد ما، لكنه يستتر ويشرب دخان. أو يستتر ويفعل شيء حرام مثلا يعني. فهل يجب عليك أن تبحث حتى تخرج هذا وتعلمه، أم هذا ليس من حقك؟ ليس من حقك، مش كده؟ يعني واحد مثلا بيشرب سجاير في البيت بتاعه وهو عارف ان هو شيء وحش يعني، لكن بيجي يغتسل وكذا وكذا ويصلي معه. هل لك انك مجرد من الشيطان يبث فيك ان فلان مدخن انك تسعى حتى تراه بعينك ويشرب دخان؟ هذا هو اصل فعل الشيطان. والاصل انك انت تسكت ولا تسعى عن هذه الاخطاء. نعم. قال واعلم ان من ثمرات سوء الظن التجسس، فان القلب لا يقنع بالظن بل يطلب التحقيق فيشتغل بالتجسس، وذلك منهي عنه لانه يوصل الى هتك ستر المسلم، ولو لم ينكشف لك كان قلبك اسلم للمسلم. ثم قال بيان الأعذار المرخصة في الغيبة وكفارة الغيبة. وده بقى ممكن إنسان يغتاب أو ممكن يغتاب لك في حالات خاصة. الغيبة مش هنسميها في هذه المجال غيبة. نعم. قال اعلم أن المرخص في ذكر مساوئ الغير هو غرض صحيح في الشرع لا يمكن التوصل إليه إلا به، وذلك يدفع إثم الغيبة وهو يدفع إثم الغيبة. يعني لا يجعل الإنسان إذا اغتاب عليه إثم، يذكر الإنسان مثلا بمساوئه يكون عليه إثم. قال ويقول إحداها التظلم، فإن للمظلوم أن يذكر الظالم إذا استدعاه إلى من يستوفي حقه من ضمن الأمور. واحد مظلوم ظلم الإنسان ظالم فذهب معه إلى من يأتي إليه بحقه، فهنا يقول لا أنا أثبت عشان ما يذكروش ولا يذكر؟ يذكر. لماذا؟ طب دي تسمى غيبة؟ لا، هنا يجب عليه إن هو يقول فلان ظلمني أخذ مالي وفعل كذا رد
عليا كذا رد عليا كذا، دي لا تسمى غيبه. ما نقولش انت كده بتغتاب فلان حتى بعد كده الناس تقول له لص، لا هذه ليست غيبه. قال إحدى والتظلم، فإن للمظلوم أن يذكر الظالم إذا استدعاه إلى من يستوفي حقه. الثاني أيضا الاستعانة على تغيير المنكر ورد الظالم إلى منهاج الصلاح. إنك تستعين بأقوال. واحد بيظلم، واحد بيظلم، الرجل اللي بيظلم ده فاحنا عارفين انه ظالم، مش كده؟ طب احنا عايزين نرد ظلم هذا الرجل، نرده ازاي؟ عايزين فلان وفلان وفلان يا اما نجلس معاه اما ننهار اما نثير عليه قضيه اما نعمل حاجه عشان نرد ظلمه. يبقى في الحاله اللي احنا بنعملها دي لما اجي اقول يا شيخ فلان ويا معلم، يسمى معلم ولا معلم؟ معلم فلان، يا معلم فلان، يا مش عارف مين فلان، يا كذا كذا كذا، وجمعنا كل الناس دي لازم نعمل مع فلان كده عشان نرد السوء اللي بيعمله. احنا كده بكلمنا ليس غير. وهذا هو كلام المصنف. قال الاستعانة على تغيير المنكر ورد الظالم إلى منهاج الصلاح. الثالث الاستفتاء في حال الفتية، فمثل أن يقول للمفتي ظلمني فلان أو أخذ حقي فيكفي طريقي في الخلاص بالتعيين مباح. فكيف طريقي في الخلاص؟ فالتعيين مباح. يبقى هو عايز يعرف ياخد حقه ازاي، وهل هو يعني هيقدر يوصل لده ولا لا؟ فهنا هيعين الاسم ولا لا؟ لكن ذكر يعني شيء مقدم على ذلك. قال والاولى التعريض، وهو ان يقول ما تقول في رجل ظلمه ابوه او اخوه ونحو ذلك. وهو ده الاولى المقدم مثل ذلك ان يعرض. لكن طب اذا التعريض فشل، لما جه عرض حب يعرض فمش نافع، يقول له شو كذا يقول كذا يقول له كذا يقول له كذا، ففي الحاله دي ممكن يلجا ان يقول فلان. نعم صح، يجوز ان يقول فلان في مثل هذا. قال والدليل على اباحه التعيين حديث هند حين قالت ان ابا سفيان رجل شحيح ولم ينكر عليه النبي صلى الله عليه وسلم. راحت تشتكي للنبي صلى الله عليه وسلم، راجل بخيل ماله قليل شحيح عنده مال كثير، لكن لما بينفق على الاولاد على زوجته وعلى اولاده بيعطيهم تقدير قليل جدا. فلما ذهبت الى النبي صلى الله عليه وسلم تقول ان ابا سفيان رجل شحيح، فامر النبي صلى الله عليه وسلم او رخص لها النبي صلى الله عليه وسلم ان تاخذ من مال دون ان يدري. ودل ذلك على انها لما قالت ده ما قال لها النبي صلى الله عليه وسلم دي غيبه، ما قالش دي غيبه زوجك، مش كده؟ فهنا ينبغي في مثل هذه الحالات ان يكون. لكن هل يجوز الانسان او المراه إذا كان زوجها راجل بخيل لا تروح على مرأة ما اسمع من الناس تقول ما دور في الحديث كله على الناس كلها بخيل؟ هذا لا يجوز. إنما يجوز أن تذهب لشيخ القاضي من يحكم لها فنقول والله زوجي كذا وكذا وكذا، ينفع آخذ منه مال دون أن يدري أو مثل ذلك، يعني على شاكلة ذلك نقول نعم، لأنها تريد الفتية هل تأخذ ولا لا تأخذ، فلا بد من تعيين هذا. قال تحديد ثم قال والدليل على إباحة التعيين حديث هند حين قالت إن أبا سفيان رجل شحيح ولم ينكر عليها النبي صلى الله عليه وسلم. الأمر الرابع تحذير المسلمين مثل أن ترى متفقها يتردد إلى مبتدع أو فاسق وتخاف أن يتعدى إليه ذلك، فلك أن تكشف له الحال. ايه الصوره دي؟ واحد مثلا طالب علم متعلم طالب طيب بيذهب عند رجل يعني من اهل البدع بس هو ما يعرفش، ولما بيذهب عند رجل من اهل البدع او من اهل الفساد او كذا وهو مفسد اصلا فبيذهب اليه فلان، فلما ينفع ان انا اقول لفلان لا تذهب الى فلان ولا فلان راجل فاسد ينفع في فلان انت تكون صح، او لو قدرت ابتداء تقول له بلاش فلان لو رحت لفلان يبقى افضل، او لو ذهبت في البلده الفلانيه يكون افضل، هذا من باب اولى. فلكن لو كان انسان من المفسدين هل يجوز ذلك؟ نعم يجوز ذلك. للاسف الشديد بقى انك تجد انك تجد بعض الناس صارت تفسد الكون من خلفك من حولك، فتذهب للشيخ رجل من اهل السنه تذهب يقول لك فلان ده فيه كذا وكذا وكذا وكذا، فلان ده عليه كذا وكذا، لا تذهب فلان، لا فلان يقول وتسمع هذا الكلام الذي يقطع الروح من القلوب، فهذا امر خطير. فكان يتكلم يقول فين طلب العلم؟ طلب العلم قلبه جدا،
البلاد اللي احنا بنعيش فيها نادرة قليلة جدا جدا. فحينما تنظر لمثل هذا، لماذا وصلنا لهذه الحال؟ لأنهم سعوا في إصلاح الدنيا ولم يسعوا إلى ما عند الله عز وجل، فضاعت الدنيا وضاع ما كان في قلوبهم. ولذلك لما تنظر أنت يقول لك مثلا فلان لا تذهب لفلان، ليه لا تذهب لفلان؟ لأن فلان بيقول كذا وكذا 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 وكذا، قول راجح ومرجوح. هي المسألة بتدور حول راجح ومرجوح، ما بتدورش حول مبتدع. ولكن هي القضية كده، وتنظر هنا وهنالك وهنا وهنالك، ودول كذا ودول اسمه كذا، وضاعت الدنيا في وسط هذا والعياذ بالله، نسأل الله العافية. ولذلك نقول يا إخوة احذروا من هذه المسألة، احذروا. هذا الرجل أنا يعني معجب جدا، كان يقول بحب حب شديد صاحب هذا الكتاب، صغير السن الذي مات على عمر 36 سنة. 36 سنة بلغ قلبه بهذا العلم، دليل عليه خلاص، دليل على الرقة، دليل على ان الرجل لا يعرف شيئا عن امور الناس من حيث ايه امور الدنيا اللي عايشين فيها، لكن يعلم العيوب التي وقعت فيها. يعني هم بيغتابوا وهم ما بيرضاش، هم بيسعوا ياتوا بالمال وهو لا، بس هو يرى. هم بيسعوا ان هم ياكلوا من هذا ياخذوا من هذا، هو يرى هذا، لكن هو لا يسعى لذلك. ومات في سن صغير، نسال الله عز وجل ان يكون من اهل الجنه ونحسبه كذلك ونكون معه باذن الله. فلما تنظر الى ذلك تعرف انك انت تسعى في الدنيا لاصلاح امر يؤخرك او يؤدي بك الى الجنه وانت على خير حال. هذا هو المقصود. ولذلك يقول هنا يعني الجزئيه مهمه جدا، يقول وتحذير الامر الرابع، قال تحذير المسلم مثل ان ترى متفقها يتردد، متفقه طالب علم متردد الى مبتدع. طب لو هو متردد الى اخ انت بينك وبينه خلاف، ما ينفع؟ يقول لا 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 ما تروحش لفلان ده وحش. ليه وحش؟ يقول له اصل انا ما بكلموش بس، لا اصل احنا بينهم وبعدين مشاكل بس لا مش بس. اما يكون من اهل البدع يبقى ايه؟ قال تحذير المسلمين مثل ان ترى متفقها يتردد الى مبتدع او فاسد وتخاف ان يتعدى اليه ذلك، فلك ان تكشف له الحال. وكذلك اذا عرفت من عبدك السرقه، عندك عبد يعني مملوك او كذا، السرقه او الفسق، فتذكر ذلك المشتري، ينفع تقول له المشتري يعني تيجي تبيع عبد مثلا، يكون عندك عايز تبيعه وانت عارفه لسه فوخك، فلما تيجي تبيعه للراجل تقول له لا والله الراجل يمين بلاش، لا والله لما يقول له خذ وتسكت، لا يبقى انت كده في خدع، ما ينفعش. قال وكذلك المستشار في التزويج وايداع الامانه له ان يذكر ما يعرفه على قصد النصح للمستشار. ان واحد يقول لك مثلا وده بيحصل يا اخوه على فكره، والموضوع احنا عالجناه كثيرا، عشنا فيه كثير. يجي واحد مثلا يقول لك فلان جار مثلا او فلان قريبك مثلا او كذا، ايه رايك؟ انا عايز اتزوج بنته دي كويسه، تقول لو بنت كويسه يبقى ايه؟ يبقى انت كده كفيل شرور، بعد كده مش مهم ايه يحصل اي حاجه. طب ولو قلت انها مثلا مش كويسه يبقى انت كده هتعمل عداوه بينك وبين الناس، شرفك انها مش كويسه. فلما يجي تجد الناس على امرين، اما ان يقول له ايه لا الناس كويسين وما ان شاء الله، او والله انا ما اعرفش عنهم كتير ويسكت. مش كده؟ انا معالج هذا الموضوع، مش كده الموضوع ده كده. وهذا الامر امر خطير، ينبغي عليك ان تنصح لله عز وجل وتكتفي بهذا. يبقى لما ياتي واحد يقول لك مثلا ان فلانه دي وانت تعرف عنها صلاه، والله دي اختي طيبه لسه كان معايا اخ امبارح، والله انا اتمنى، مش انا خلاص كبرت، اتمنى ان ازوج ابنتي لاي اخ كده احسبه صالح، اقول له قلت ازوج بنت فلان، لان اعرف عنه كل الصلاه. ولو كنت انا صغير شويه كنت مع انه ينفع فده المقصود يا اخوان، انه الانسان لا يسكت عن شيء فيه باطل، ربما يقع هذا الاخ الطيب في مثل هذا ويقع في مشكله وتطلع البنت غير صالحه بعد ذلك واهلهم غير صالحين، تسمع المشاكل عجيبه بينك وبين الناس. لا هذا حق. ذلك المصنف رحمه الله عليه يقول ايه؟ يقول خالص ان يكون معروفا باللغه معزوه الابيه. يقول وكذلك اذا عرفت من عبد، وكذلك المستشار في التزويج وايداع الامانه له ان يذكر ما يعرفه على قصد النصح للمستشير،
ثم قال وعلى قصد الوقيع إذا علم أنه لا ينتجد إلا بالتصريح. إن حس بقى أن هو ده فلان ده لازم تذكره لأنه كتب لا فلان كذا صرح فيه كذا وكذا. نعم. قال الخامس أن يكون معروفا باللقب كالأعرج والأعمش. عارفين طبعا الأعرج والأعمش. كالأعرج والأعمش. الأعمش من العلماء الكبار والأعرج من المحدثين الثقات اللي يحملوا حديث النبي صلى الله عليه وسلم. فلا إثم على من يذكره به وإن وجد عن ذلك معدلا كان أولى. معدلا أو معدلا كان أولى. يبقى دي ما اسمهاش غيبة. لما تقول الأعرج والأعمش ده هذه غيبة. طب لو في حد انت عندك بقى في الشارع أعرج واحد أعمش مش مشهور يعني كده، لو قلت فلان الأعمش وفلان الأعرج ده كويس؟ غيبة. دي اسمها غيبة. لكن هو مشهور بذلك وهو راضي بذلك. فهل يجوز واحد اسمه فلفل؟ أنا عارف فلفل هو راضي بذلك كده، يقول أنا كنت وأنا صغير طفل صغير كنت باكل فلفل حار فسموني فلفل وهو مبسوط باسم فلفل. فأنا فضلت لحد بعد 7 سنين كده وأنا أقول له أخ فلان باسمه. فهو يتحرك فلفل يعني يقول له أخ فلان كده لغاية ما تيقنت إن هو محب لذلك فبقيت أقول له أخ فلفل. نعم لا أخ موجود عشان أسمع من الناس الصالحة ملتحي على فكرة عشان ما يكونش فلفل من غير لحية. فعلى أي الأحوال فهل يجوز هذا؟ يعني يجوز. قال ثم قال السادس أن يكون مجاهرا بالفسق ولا يستكلف أن يذكر به والعياذ بالله. أن يكون مجاهرا بالفسق وراجل معروف بالفسق. هنقول مثلا واحد تاجر مخدرات فلما تيجي تذكره تبقى أنت كده متحمس جدا تقول لا أصل هو تاجر يعني حاجة كده ينفع؟ ولا لما تذكره تقول فلان هذا والعياذ بالله تاجر المخدرات الذي يبيع المخدرات الذي يبيع الخمور مثلا يعني. قال وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال من القى جلباب الحياء فلا غيبة له بالعيش. وقيل للحسن الفاجر المعلن بفجوره قال الفاجر المعلن بفجوره ذكر له بما فيه غيبة قال لا ولا كرامة. انك تذكره يعني ذكرك له من هذا كده تبقى غيبة. لا هذا بالعكس ده هذه كرامة أو معذرة هذا نداء له. قال وأما كفارة الغيبة فاعلم أن المغتاب قد جنى جنايتين. المغتاب قد جنى الغتاب يعني جنى جنايتين. قال إحداهما على حق الله تعالى إذ فعل ما نهاه عنه فكفارة ذلك التوبة والندم. أول حاجة في حق الله عز وجل هو أمر الله عز وجل أن يغتاب فخالف أمره وعمل إيه؟ واغتاب. فلا بد أن يتوب من هذا. قال ويندم يعني. قال والجناية الثانية على محارم المخلوق. وهو هنا بقى الجناية الثانية اللي ارتكبها ايه بقى؟ على المخلوق ده بدأ يأكل من ايه؟ من محارمه. قال عن محارم المخلوق فإن كانت الغيبة قد بلغت الرجل جاء إليه واستحله وأظهر له الندم على فعله. يبقى لو ودي ركزوا فيها المسألة دي مهمة جدا لأن يكاد يكون يعني زي ما قلنا في أول الكلام يكاد يكون معظم الناس وقعوا فيها. فلما يكون أنت قد اغتبت فلان فعايز تتوب من الغيبة أولا تتوب إلى الله عز وجل وتسكت. ده أول حاجة بينك وبين الله عز وجل. يبقى بعد ذلك انك اللي انت اغتبته ده ماذا تصنع معه؟ فهل تستطيع ان تذهب اليه فتقول والله لقد قلت فيك كذا وكذا وكذا وسامحني؟ فهذا ان كان كنت تعلم ان مثل هذا الرجل يقبل منك مثل هذا انت تظن ان يغلب على ظنه. ان يقبل منك مثل هذا فمثل هذا خير بل هو الاصل. واضح يا اخوان؟ ده ايه؟ الاصل. انك تروح تقول والله يا فلان انا اغتبتك جبت سيرتك من كذا وتبت الى الله عز وجل والله وانا احبك في الله عز وجل فكذا وكذا. فهذا ينفع؟ نعم ده صحيح. لكن لو رحت ذهبت فقلت له ذلك فصار العداء اطول ولم ينتهي هذا العداء ابدا والعياذ بالله وصار هذا العداء باستمرار معك. صار هذا العداء باستمرار معك. فهل يكفي انك انت تذكره بكل صالح بين الناس؟ نعم. وتستغفر الله. استغفره تبارك وتعالى. طب انا عايز اراضي
فلان، فإما أن تذهب وتقول له والله أنا قلت في حق كذا وكذا، لما تعلم منه إيه؟ إنه ممكن يوافق. لكن لو رحت وخرجت عليه مفسدة أعظم يبقى تلجأ إيه؟ للثاني. خد بالك من هذا يعني جيد. وكان في مثلا واحد بيروع عن التمرين في المنطقة اللي كتاب دي ابتداء أنا بقول له أنا مسامحك. لا مش قصدي بس حضرتك انت قلت الشرط اللي بكتبه لو هو ظالمني يبقى انا بكتبه شرعا لو هو انا رايح للحاكم وبقول له ده ظلمني كذا. لكن انا بتكلم لو واحد بيروع الامين في المنطقه، واحد على البيت يعني او حاجه زي كده، او رئيس عمل ظالم يظلم مثلا مجموعه من اذا ال 37 او ال 50 نفر دول كلهم لا يسمعوا بالخير كويس، هل دول بيعتبروا مثلا إذا كان إنسان فاسد مفسد فذكر فساده كما ذكرنا في أول كلام جائز، لا بأس بذلك. مش لسه ذاكرين دلوقتي وذكرنا باللفظ كده والشيخ الأزهر خلاص كلمة واحدة في حاجة ثانية غير الشيخ الأزهر يا إخوان ولا لا ابتداء يعني حاجة ده واضح ولا مش واضح؟ لا مثل هذا ليس غيبة، هذا أنت بتذكر ما فيه من إثم الرجل الظالم، دي قضية. لكن القضية الثانية إحنا كده ده ظلمنا مش أنت فظلمني، فانا بقول ده ولا فيه وعليه وبتاع وده وحش وكذا الكلام ده، وبعد كده اعرف استغفر الله بيعمل حاجات صالحه انا اغتبته. فلو انا ممكن اروح له ما ينفعش، ممكن اروح له اقول له انا اغتبتك والله يسامحني، فان قبل هذا فده خير. طيب اذا كان انا لو رحت له الدنيا هتخرب اكتر مش كده؟ يبقى انا اعمل ايه بقى؟ عليا ان انا استغفر له واذكره بخير. ما ننساش الثانيه لان الثانيه دي مهمه. اما نجلس مع الناس يقول لي فلان ولا فلان والله فلان ده بينام صح؟ قوموا توضوا انتوا الاثنين. لا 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 وانتوا معايا صح ولا ايه؟ خلاص كده؟ فيبقى دي الاصل يا اخوه في المساله احذروا من هذا الامر، لان هذا الامر يكاد يكون الدنيا ما بتاخدوش منه، لا تاخدوا منه كده ولا مش مظبوط الكلام ده؟ يعني الايام لما تمر بينا تجد الامر ده فيه مش كده؟ نسال الله العافيه اتفضل. نبدأ حدث أيام النبي صلى الله عليه وسلم ومع ذلك واحد من الصحابة رد هل كده سيدنا كعب مكة وصلت سيدنا كعب بن مالك أين كعب؟ قال كعب جلس نعم وصلت رد عليه الصحابة الصحابة كده رد عليه، بس هل عدم رضا سيدنا كعب بن مالك كيف؟ لا أفهم السؤال يعني لما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم سيدنا كعب قال أحد الصحابة له برجاء جلسة في الردين أيوة ينظر في عطفه فرد الآخر إنه علم إنه مش صالح. نعم لما وصل كلام سيدنا كعب بن مالك هل ممكن هل الكلام ده فلما رد عليه انتهت القضية عند ذلك وتاب خلاص انتهى ورد الرد خلاص. نعم والرد هو بقى يقبله، هو لما رد عليه رد لا خلاص استغفر الله توبي خلاص. فواضح يا خلاص كده. قال والجناية الثانية على محارم المخلوق. وصلنا كده ولا لسه؟ وقد روى ابو هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما كانت عنده مظلمه لاخيه من مال او عرض فلياتيه فليستحلها منه قبل ان يؤخذ وليس عنده يعني درهم ولا دينار، فان كانت له حسنات اخذ من حسناته فاعطيها هذا، والا اخذ من سيئات هذا فالقي عليه. ده يوم القيامة، الكلام ده يوم القيامة. وإن كانت الغيبة لم تبلغ الرجل جعل مكان استحلاله الاستغفار له لئلا يخبره بما لا يعلمه فيوغل صدره. دي اللي احنا ذكرناها. انك انت بتستغفر له لا مؤضف بقى ليها زي ما قلنا كده ذكره ايه؟ في وسط الناس اللي انت ذكرته معاهم. احذر بقى من المسألة دي. يعني انا مثلا كنت قاعد معاهم قلت له ده فلان ده فيه كذا وكذا، فاجي وانا قاعد كده واستغفر وربنا في الطريق وفيه كذا وفي حسنات كذا وفي كذا وفي كذا، يبقى انا كده قطعت هذا الباب من هذا الباب ودعوت له، فهذا ليجعل الله عز وجل يصلح بيننا يوم القيامه ويجعلنا ممن يدخل الجنه. عارفين طبعا كيف هذا الامر. نعم. شيخ طب بالنسبه اللي هو هذكر فيه عيب ده، العيب ده فيه يعني ذكرت في وسط الناس واغتبته واستغفرت له، يعني فهل يجوز ان انا في وسط الناس اقول على حاجه اصلا ميزه هي اصلا مش فيه؟ لا يجوز لا يجوز. فلما انت ذكرت هذا تقول والله مثلا في وسط الناس تقول لهم والله احنا ذكرنا ذلك وما كان ينبغي الرجل له اشياء اخرى طيبه مش هتنكر
الراجل بيشرب خمر وانت ذكرته، وما ينبغيش لك انك تذكره بيشرب خمر، لانه قد يكون ساتر لنفسه تفضحه ليه؟ فلما ذكرته انه يشرب الخمر واخد بالك، فانت هتقدر تيجي تكذب تقول لهم مثلا ده ما بيشربش خمر، لا هو بيشرب خمر، تقول والله يا الراجل ده سمعنا عنه صلاح، شفنا منه صلاح، وتذكر الطيب الذي فيه، هذا من باب الاول. قال: وإذا كانت الغيبة لم تبلغ الرجل جعل مكان استحلاله الاستغفار له لئلا يخبره بما لا يعلمه فيغني صدره. ثم قال: وقد ورد في الحديث كفارة من أطيب أن يستغفر له، وهذا الحديث ضعيف. وقال مجاهد: كفارة أكلك اللحم أخيك أن تثني عليه وتدعو له بخير، وكذلك إن كان قد مات. وده من الطيب، يعني الشيء الطيب اللي أنت ممكن تعملها كما ذكره مجاهد رحمه الله عليه. قال: الآفة التاسعة من آفات اللسان النميمة. في حاجة اسمها غيبة؟ في حاجة اسمها لسان، ده مشكلة. قالوا إيه؟ قالوا في إيه؟ أغلق عليه ببابين أسنانه إيه؟ شفتين، عشان قوة هذا اللسان فيه، نسأل الله العافية والسلام. قال: الآفة التاسعة من آفات اللسان النميمة. وفي الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة قتات. قيل القتات هو النمام، يذكر الناس والعلم بالنميمة. واعلم أن النميمة تطلق في الغالب على نقل قول إنسان في إنسان، مثل أن يقول: قال فيك فلان كذا وكذا، وليست مخصوصة بهذا، بل حدها كشف ما يكره كشفه، سواء كان من الأقوال والأعمال، حتى لو رآه يدفن مالا لنفسه فذكره فهي نميمة، لانتقاص لفلان. هو صادق، وأتمنى الحديث صادق، هو صادق، يعني فلان لما يجي يذكر فلان يقول لك أنا شفت فلان بيشرب الدخان، وانت بتقول انا شفت فلان بيشرب الدخان، لما شفته هو بيشرب الدخان عن المقهى ولا كذا، لا، لما انت بتذكر ده انت كده اغتبته ولا كده قمت بالنميمه؟ نميمه. ليه النميمه؟ لان لما تقول انا شفت فلان قاعد على القهوه بيشرب دخان، اقول لك انا مش هقعد معاه، ده فلان ده وحش، مش هقعد معاه، خلاص كده. لكن لما تسكت عنه ولعله يستتر، ده يكون ايه؟ يكون هو ده الخير، لان هنا كده النميمه ذكرك اخاك بما ايه؟ يكره. طب اللي بيكرهه ده صح؟ اللي بيكرهه ده صدق، يعني هو بيعمله؟ بيعمله. طيب عشان ما تختلطش الامور، لو انك ترى انسان فاجر يعني الكفر، ناس بتقعد تشرب الدخان وتلعب الضمن والطاوله وتفعل افاعيل، وممكن بتسب دين الله عز وجل، وممكن كذا وممكن كذا وممكن كذا، وانت شايف الراجل ده انا ما اعرفش يعمل كل ده هو صديق ليه؟ ينفع تنصحه؟ ينفع تنصحه؟ كل فلان ده سيء الخلق، يفعل كذا وكذا وكذا وكذا، لا تصاحبه، لان هو الامر ده بالنسبه له مستور ولا مفضوح؟ العله مني انا اللي ما اعرفش، ولا هيقول لك شو انا اللي ما اعرفش، العله عندي انا. لكن هو الراجل ده لو قلنا بيجيب زجاجه الخمر ويخش جوه بيته ويشربها، مش هتطلع والله الثاني. هو راجل بيستحي يشرب الخمر، بيستحي بيستحي، انا مش عايز اعرف، واخد بالك؟ لكن هذا الرجل كما قلنا يجلس في مجالس الناس وكذا وكذا وكذا، لكن انا لم اعلم، فتقول لي لا اخي اتق الله، هذا الرجل لا يصلح ان يكون رفيقك، لماذا؟ لان فيه كذا وكذا وكذا. فدي عشان ما تختلطش الامور، دي تختلف عن دي تختلف عن ايه؟ عن التنمر. من النميمة اللقاء بين الاثنين. نعم. اخذ كلامك من دوت صدق. نعم. فيوقع بينه. نعم. منها بقى الايقاع ده انك تذكر فيه صوت انت ما بتحبوش، لما كنا قاعد كده تيجي تقول لي فلان ده اللي بيقعد معاك بيشرب خمر. لا بيشرب خمر كمان. بلاش تقول لي عليها كذا وكذا. وبيشرب خمر وكذا وكذا وكذا. يبقى انت بتوقع بينه وبينه ولا لا؟ نعم. هتفض الصداقه اللي بينه وبينه؟ نعم. فاحنا بنقول اذا كان مستور مش مهم. لكن اذا كان هو انسان فاسق بس انا اللي ما اعرفش. نصيحه من نعم احسنت. قال: اعلم ان النميمه تطلق في الغالب على نقل قول انسان في انسان، مثل ان يقول قال فيك فلان كذا وكذا، وليست مخصوصه بهذا، بل حدها كشف ما يكره كشفه، سواء كان من الاقوال والاعمال، حتى لو راه يدفن مالا لنفسه فذكره فهي نميمه. ثم قال: وكل ما نقلت اليه النميمه، مثل ان يقال له قال فيك فلان كذا وكذا، أو فعل في حقك كذا ونحو ذلك، فعليه 6 أشياء. الأولى
ألا يصدق الناقل لأن النمام فاسق مردود الشهادة. أول حاجة كده فاسق مردود الشهادة، نسأل الله العافية. الثاني أن ينهوا عن ذلك وينصحوه، يقول له بلاش تنقل لنا هذا الكلام. نعم. الثالث أن يبغضه في الله فإنه بغيض عند الله، لأنه نمام بيصير الفساد بين الناس، بيصير عدم المحبة بين الناس. كثير من الناس الله عارفين يجي يقول لي مثلا فلان أنا بحبه يا أخي، شايف فيه طيارة وكذا وكذا، يقول له أنت ما تعرفوش إن فلان ده يعني في البيت بيعمل كذا وكذا. يا أخي أنت مسؤول عني وعنه وأنا مش عايز أعرف، ما تقوليش أنا كده، أنا لا أريد ذلك. ودي القضية. قال الرابع ألا يظن بأخيه الغائب السوء. الخامس أنه لا يحمله ما حكي له على التجسس والبحث لقوله تعالى ولا تجسسوا. السادس ألا يرضى لنفسه ما نهى النمام عنه فلا يحكي نميمته، مش يغلب بقى وبعدين هو إيه؟ نعم. ويروى أن سليمان ابن عبد الملك قال لرجل بلغني أنك وقعت فيه. واحد قال لي تذكرني بذكر سيد ده هو كده بيتكلم عليه. فقال بلغني أنك وقعت فيه وقلت كذا وكذا. فقال الرجل ما فعلت؟ قال لا ما عملتش. فقال سليمان إن الذي أخبرني صادق. فقال الرجل لا يكون النمام صادق. انظر للحكمة. انظر للحكمة. لا يكون النمام صادق. فقال سليمان صدقت اذهب بسلام. ودي على فكرة من الذكاء يا اخي. طالب العلم مش عرفت هو طالب العلم بينجي ولا لا؟ طب الراجل ده لو قال له ده فيه عليه ده كذا وده كذا وده كذا، يبقى تأكد عنده ان الراجل ده ايه؟ وقال يحيى بن ابي كثير رحمه الله عليه يفسد النمام في ساعه ما لا يفسد النمام في ساعه ما لا يفسد الساحر في شهر. النمام في ساعه، مش تعرفوا ان النميمه دي مصيبه. الساحر يقعد يعمله في قد ايه في شهر، هو في ساعه واحده بس الناس ده فيه ده وده كذا وده كذا وده كذا الناس هو عارفين. وقد حكي ان رجلا ساوم بعبد فقال مولاه اني ابرأ اليك من النميمه. قال له ساوم على ايه؟ على عبد مملوك يعني. فقال مولاه اني ابرأ اليك من النميمه والكذب. فقال نعم انت بريء منهما فاشتراه. فجعل يقول لمولاه خد بالك بقى عشان ده اشترى عبد بئس العبد، الحمد لله احنا ما عندناش عبيد الشريف فالعياذ بالله. قال فقال نعم انت بريء منهما فاشترى. قال نعم انت بريء منهما فاشترى. فجعل يقول لمولاه ان امرأتك تبغي وتفعل وانه تريد ان تقتلك. ده بئس العبد، ده تشتري ايه؟ ده المصيبه دي ان تقتلك. وقل للمرأة ان زوجك يريد ان يتزوج عليك ويتسرى يعني ياخذ بالسورية. فإن أردت أن أعطف عليك فلا يتزوج ولا يتسرى فخذي الموسي واحلقي شعره من حلقه إذا نام. ده إيه المصيبة دي؟ تاخذ الموسي هو بتاع الحلاقة يحلق شعره إيه؟ إذا نام. وقال للزوج إنها تريد أن تقتلك إذا نمت. قال فذهب فتناوم لها يعني عمل نفسه ايه؟ فجاءت بالمسيء لتحلق شعره من حلقه زي ما قال لها الرجل هو ده اللي بئس العبد بالشعور. فأخذ بيدها فقتلها. فجاء أهلها فاستعدوا عليه فقتلوه. شفت المصيبة دي؟ واحد بس ايه؟ نمام في البيت كذاب بئس ما فعل. نسأل الله العافية. يعني الإنسان قال كلام ذي اللسانين الذي يتردد بين المتعاديين. قال وينقل كلام كل واحد إلى الآخر ويكلم كل واحد بكلام يوافقه أو يعده أنه ينصره أو يثني عليه الواحد في وجه ويذمه عند الآخر. ده ممكن تصل به منافق والعياذ بالله. فتجد وده موجود ولا مش موجود؟ يعني ده موجود ولا مش موجود؟ موجود. نسأل الله العافية والسلام. يعني تيجي لك واحد يجي يقول لك اصل عارف والله الشيخ ده انت راجل طيب جدا وانت من اهل السنه وفلان ده فيه عليه، تقول له اعوذ بالله من الشيطان.
يعني خلينا في موضوع تاني مثلا يعني. خلاص كده يمشي من عندك يروح لفلان التاني يقول له انا كنت قاعد مع فلان ده راجل مبتدع ده في وعليه كذا وكذا وكذا في ناس دي موجوده في ناس دي موجوده مش موجوده ولا مش موجوده ايش وشيل بس راجل طيب الله المستعان على الاحوال. فهذا والعياذ بالله هذا نوع من انواع النفاق نسال الله العافيه والسلام. قال وفي الحديث ان شر الناس ذو الوجهين حديث حسن الذي ياتي هؤلاء بوجه وهؤلاء بوجه يقعد هنا بوجه من اثر الاخرين يجلس بوجه اخر نسال الله العافيه. وده النبي صلى الله عليه وسلم ذمه ولما النبي صلى الله عليه وسلم ذكر ذلك ليس ذو الوجهين زي ما لسه بنعطى كده كلام ليس ذو الوجهين مقصود بيه يبقى عنده اثنين بس لا ذو الوجهين ده كلام ابتداء ينم عن ان في وجه اخر. حط بعد كده التعليق ايه بقى؟ زي ما قلت نعم. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول ان شر الناس ذو الوجهين اللي هو بيتكلم بكلام هنا يغيره هنا وده لا يمنع ان يغيره هنا ولا يمنع ان يغيره هنا. نعم ذو الوجهين الذي ياتي هؤلاء بوجه وهؤلاء بوجه. قال واعلم ايش؟ ايه ده؟ نعم بخاري ومسلم نعم. وفي ليه روايه ثانيه لنفس الحديث ده لم يخرجها البخاري ومسلم خرجها بعض اهل العلم من الطبقات الثانيه لكنه برضه حسن نفس الحديث ده بس يعني يزيد فيه كلمه واحده. نعم. طبعا انت عندك كتاب تتحقق او مش كتاب ولا طيب قوم صلي ركعتين. صليت ركعتين. قال واعلم ان هذا في يمين لم يضطر الى ذلك هذا في يمين لم يضطر الى ذلك فاما اذا اضطر الى مداراة الامراء جاز. قال يعني لو كان واحد محتاج يقول الكلام ده وهو مضطر عند الامراء عند ظالم من الظالمه عند مجرم ممكن يقتل او يفعل به كذا ممكن يعرض بالكلام. نعم ممكن يعرض بالكلام. وطبعا ورد من احاديث النبي صلى الله عليه وسلم لما دخل عليه الرجل وبدا النبي صلى الله عليه وسلم يحسن اليه الكلام فعائشه تتذكر لي تذكرتم كذا فبين النبي صلى الله عليه وسلم لها ان ايه؟ ان هذا اسوء الناس هو اذا ذكر يذكره يعني يذكر الرجل او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم يذكره ايه؟ وهو يكتفي منه بشر او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث. فدل ذلك على انه يجوز الانسان يذكر ذلك وذاك. ممكن يذكر الانسان اللي هو ذكره لسه دلوقتي سيء لما يجي يبينه لبعض الاخوه بقى في غير خلي بالك احنا كفينا الله عز وجل كفانا شر هذا حينما ذكرنا بايه؟ وده هو التعريض. هو ده ايه؟ التعريض. يعني انت لو جالك مجرم من المجرمين وبدا يكلمك فتبدا تقول له والله البلد دي فيها خير. ينفع؟ فيها ولا ما فيهاش؟ فيها. تبدا تعرض بمثل هذا التعرض وده المقصود. الله اعلم. قال واعلم ان هذا في من لم يضطر الى ذلك فاما اذا اضطر الى مضارات الامراء جاز. قال ابو الدرداء رضي الله عنه انا لنكشف في وجوه اقوام وان قلوبنا لتلعنهم ومتى قدر ان لا يظهر موافقتهم لم يجز لهم. يبقى احنا نقدر نتكلم مع اقوام وممكن نكشف وجوههم لكن لو لقينا الامر ممكن يستطرد اكثر من ذلك هنبدا نحسن حتى ايه؟ يكفينا الله عز وجل شر هؤلاء. قال والآفة 11 المدح وله آفات منها ما يتعلق بالمادح ومنها ما يتعلق بالممدوح. ركز. تعلق في آفتين. الآفة الأولى في المادح نفسه يكثر به. هل معنى ذلك ان لا يمدح؟ لا والله انا حينما امدح من علمني ده هذا هو الخير. قل فلان علمني كذا وكذا جزاه الله كل خير. طب انا بمدحه بمدحه ولا سيما انا الاخوه بتسمع مني هذا كثير في الشيخ محمد اسماعيل تحديدا يعني انا تلقيت على تحت رجله سنين طويله لا الحمد لله يعلم الله عز وجل هذا وانا احبه في الله صرف النظر عن بعض الخلافات لا لكن هذا الرجل علمني الكثير. فلما اجي اقول مثل هذا فهذا مدح. لكن هنا بقى المدح نفسه لو كان المدح ده يؤثر ويفسد يبقى بلاش مش كده؟ يعني انا عندي شاب مثلا يعني مثلا مش موجود لا ما سمعتش الكلام ده ماشي ولا ايه؟
اخ احمد عبد المليك، اخ من الاخوه موجوده، اخ من الاخوه الطيبه جدا، وجاي مع عبد الصبح ان شاء الله، عبد استاذ مننا فاخ من الاخوه رطاب، يعني رطوط القلب جدا، يعني انا ممكن لو كلمت على فكره كلمته كان ممكن يبكي وقاعد معايا من غير ما حد يشوف، هو اخ طيب نفسه على طيب وبيحب العلم وجذب، احيانا ليه شطحات كده وكده وكده، لكن اخ فيه خالص. فلما نذكره هذا مثل هذا الرجل، لكن لو ذكرناه الان اسأنا ولا لا؟ وهو جالس يعني ليه ممكن الفتنه تحصل فتنه هنا، ممكن تحصل لذلك لا ما نذكروش على كده. فيبقى ده هو ده الفرق، وده ياتي معنا يعني. قال ومنها ما يتعلق بالمادح ومنها ما يتعلق بالممدوح. فاما آفات المادح فقد يقول ما لا يتحقق ولا سبيل للإطلاق عليه، مثل أن يقول إنه ورع وزاهد، وقد يفرط في المدح فينتهي إلى الكلام، يفضل يقول ده فلان ده كويس، ده طيب، ده مش عارف إيه، ده فيه، ده عليه، ده فيه، ده عليه، لو كف عنا هذا. فيزال يعني مثل هذا كما قال ويمدح فينتهي إلى الكذب، وقد يمدح ما ينبغي أن يذم والعشرون يصل به الى هذا المعنى. طبعا ده مجال نفاق، في بقى ناس في ناس بتذكر ناس بطبيعتها يعني انا ما اعرفش يصلوا لا اصلا، فيبدا يقول لك ده فلان ده الحمد لله، فيبدا يقول فلان ده فيه وعليه وكان بصلاه الفجر مش عارف ايه، وصلاه ما اعرفش صلاه الفجر ولا يعرف حاجه عن صلاه الفجر، ولو شفت ايده مش عارف يحط اليمين على الشمال. فدي فرق بين هذه وايه وتلك. لو واحد فاجر بس بتمدحه اللي هو واحد من حسن. نعم. واحد هو بيبيع سجاير. أعوذ بالله. فواحد جاي له عندك حشيش. فهم الناس عايز يضربه. بيتفرج على الناس. عشان هو بيرد عليه ده ازاي تقول لي الشر ده؟ ازاي تقول الكلمة دي يعني كده فأنا بعد الناس مدحته على الحتة دي يعني. هو يمدح النذر ده. نعم. هو زي الأسود. الأسود يمدح النذر ده. وبعضهم يعني فاكرين لو تذكروا يا إخوة قبل ما الدنيا تتغير زمان لما حصلت الفتنة في الحرب المتفكرين وحصل الفتنة بتاعت الفيلم والكلام ده فاكرين قامت الناس العيال المجرمين على القهوة يقولوا كده على مش عارفين ما يصلوش وقاموا رعبوا الدنيا. طبعا الدنيا غير الدنيا دلوقتي صح ولا ايه؟ الفيلم محمود ليه؟ كنا بنمدح حاجه كنا فرحانين بيه جدا، نقول احنا قاعدين اهو ما بتعملش حاجه خلي دول اللي يعملوا فيه مش كده؟ بنقول الكلام ده صلى الله عليه وسلم والدنيا هاي عيال صيع مجرمين. لكن طبعا الدنيا اتغيرت نقدر نقول كده. فالمقصود يا اخواني هذا الكلام ان احنا بنقول ايه؟ انك انت لا تمدح حتى يعني تصل الى درجه انك تبقى منافق كمثل هذا. قال وقد روي في الحديث ان الله تعالى يغضب اذا مدح فاسقط الحديث الثاني ضعف. وقال الحسن ما دعا للظالم بالبقاء فقد احب ان يعصي الله. تيجي تقول ظالم ربنا يخليه ويحفظه ويبارك فيه في الدنيا وهو بيعمل ايه؟ قال واما الممدوح فانه يحدث فيه كبرا. ودي الافه انك انت لما تيجي تمدحه وهو جالس فانت كده بتحدث فيه كبرا. قال أما الممدوح فإنه يحدث فيه كبرا وإعجابا وهما نهيكان. كبر والإعجاب من أكبر الآفات. الإنسان يتكبر ويعجب يصيبه نسأل الله العافية نعوذ بالله. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم لما سمع رجل يمدح رجلا خد بالك بقى من هذا وإلا قطعت عنق صاحبه. قال له إيه؟ وهو عشان بيمدحه طب هو المدح ده حرام؟ من يصل المدح من الصحابة. لا ده اللي صار كلسان ومدح من الصحابه رضي الله عنهم، مدح ابي بكر ومدح عمر ومدح بلال ومدح لكن هنا النبي صلى الله عليه وسلم واذا قطعت عنق صاحبتك قطعت ايه؟ عنق صاحبه. فلما قال النبي صلى الله عليه وسلم تقول له كده ليه؟ انك انت في المدح هتفسده هيترتب عليه مفسده. ايه المفسده اللي ترتب عليها؟ يصيبه عشر وممكن يصيبه فطور. لما اجي اقول مثلا فلان ده وهو موجود فلان ده كذا في صلاه الفجر وفلان بيعمل كذا وفلان كذا ده ما شاء الله وافضل اتكلم بهذا ايه اللي ممكن يحصل بعد كده؟ يفتر وده هو ده عشان الحديث ده مهم جدا يا اخوان. ويلك يقول للمادح والمادح ده كذاب؟ لا والله مش كذاب. قال ويلك قطعت عنق صاحبك بايه بقى؟ المدح. نعم. ولذلك احيانا في مجال التربيه يا اخوان مش نطول عشان نخلص الارض. في مجال التربيه احيانا تذم الاخ وهو كويس. ده في مجال التربيه. مثلا يكون مظلم على صلاه الفجر وبعدين تيجي مثلا يوم يتاخر شويه جه صلاه الفجر ده ايه ما بيصليش ولا ايه؟
تقول له الكلمه دي تسيبه تكتبه وتسيبه وتمشي، مش كده؟ يقول لك ده انا ما بقطعش خالص، ده هي مره بس اتاخرت شويه فيه، اتاخرت شويه فيه، ده يقول نفسه كده نوع من انواع التربيه، نوع من انواع ايه؟ التربيه، تقول له بس مش هتنام تاني. فده المقصود يعني. المهم احنا نحاول نسرع شويه الوقت خالص. قال وقد روينا عن الحسن قال كان عمر رضي الله عنه قاعدا ومعه الدره بضبيان والناس حوله إذ أقبل الجارود فقال رجل هذا سيد ربيعه فسمعها عمر رضي الله عنه ومن حوله وسمعها الجارود فلما دنا منه خفقه بالدره. راح مديله ايه؟ ضربة ايه بقى؟ تأديب عشان ما تكبرش، نعمل راجل كويس في صلاة بس أول ما بلغوا كده يقولوا عباية الناس كويس كده. فقال ما لي ولك يا أمير المؤمنين؟ قال ما لي ولك أما سمعتها؟ قال سمعتها فما؟ قال خشيت أن يقال قلبك منها شيء فأحببت أن أطأ منك يعني ضربت منها وتطئ منك ولأن الإنسان إذا أثني عليه بالخير رضي عن نفسه وظن أنه قد بلغ المقصود فيفتر عن العمل ولهذا قال قطعت عنق صاحبه. لما النبي صلى الله عليه وسلم كده في الذي مدحه وأثنى عليه. فأما إذا سلم المدح من هذه الآفات لم يكن به بأس فقد أثنى صلى الله عليه وسلم على أبي بكر وعمر رضي الله عنهما وغيرهما من الصحابة رضي الله عنهم. وعلى الممدوح أن يكون شديد الاحتراز من آفة الكبر والعجب والفتور والعياذ بالله عن العمل، دي آفات ولا ينجو من هذه الآفات إلا أن يعرف نفسه ويتفكر في أن المادح لو عرف منه ما يعرف عن نفسه ما مدحه، مش كده؟ وانت لو قعدت كده مع نفسك تسمع الناس عماله تقول انت فيك وعليك وكذا وكذا يعني انت راجل كويس وكده وبعدين تيجي انت مع نفسك تقول سبحان الله وعارف ان انا فيه انا عارف من نفسي استغفر الله ممكن يبكي لان هو عارف انه مش محل ايه؟ مش محل المدح ده كله بس هو العافيه بس ربنا يستر ده في الدنيا. قال وقد روي ان رجلا من الصالحين اثني عليه فقال اللهم إن هؤلاء دين الرب عز وجل قل اللهم إن هؤلاء لا يعرفوني وأنت تعرفني. هل بقى ممكن بقى هو يقول لا ده أنا بعمل كذا؟ لا يجوز هذا شرعا. إنما هو شعر من هذا بنفسه وقلبه تحرك لكن القضية هنا أن يفضح نفسه؟ لا. قال الآفة الثانية عشر الخطأ في محو الكلام فيما يتربط في أمور الدين لا سيما فيما يتعلق بالله تعالى ولا يقدر على تقويم اللفظ بذلك إلا العلماء الفصحاء فمن قصر في علم أو فصاحة لم يخل كلامه من الذلال لكن يعفو الله عنه لجهله. طبعا العالم ده طبعا بقى ممكن بقى وانت بتتكلم كده يعرف عنك مثلا خطأ أو يعرف عن نفسه خطأ أو يترقب عليه بعد ذلك خطأ فيعفو يعني عن فلان ويتوب إلى الله عز وجل من الخطأ مثال ذلك ما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال لا يقل احدكم ما شاء الله وشئت ولكن يقل ما شاء الله ثم شئت. ما يقولش ما شاء الله ايه وشئت نعم من ضمن التعديل. قال ولا يقل قال وذلك لان في العطف المطلق تشريكا وتسويه شركت الرجل مع الله حاشا لله وسويته. وقريب من ذلك انكاره على خطيب يوم الجمعه في قوله ومن يعصيهما فقد غوى. يعصيهما يقصد في الجمع هنا بين الرسول والله. ونقول ومن يعصي الله ورسوله مش كده؟ من يعصي الله وايه؟ ورسوله. فقال ومن يعصيهما فهو بيحاول ان يقول ببلاغه ان يجمع الاثنين ببلاغه. قال مخطئ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم لم يسكت رد عليه مثل ذلك صلى الله عليه واله وسلم قال ومن يعصيهما فقد غوى. وقال قل ومن يعص الله ورسوله ما تجمعش بين الله ورسوله سبحان الله في كلمه واحده وانت اصلا كده يعني ذلك في الكلام. وقال صلى الله عليه وسلم لا يقول احدكم عبدي وامتي كلكم عبيد الله وكل نسائكم إمام الله ولكن يقول غلامي وجاريتي. وقال النخعي إذا قال الرجل للرجل يا حمار يا خنزير قيل له يوم القيامة أرأيتني خلقته حمارا أو رأيتني خلقته خنزيرا. فهذا وأمثاله مما يدخل في الكلام لا يمكن حصره ومن تأمل ما أوردناه في آفات اللسان علم أنه إذا
لسانه لم يسلم. مر طبعا كلام ولا مرش؟ وعند ذلك يعرف سر قوله صلى الله عليه وسلم من صمت نجا، لأن هذه الآفات مهارف وهي على طريق المتكلم، فإن سكت سلم. يبقى أنت بقى لما تيجي تتكلم أولى لك إنك تعمل إيه؟ يبقى أولا تنظر في الكلام، إذا كان له مصلحة ففي الكلام ده نسلوه، كان الكلام له مصلحة تتكلم، إن كان الكلام مصلحة، إذا كان الكلام له مفسدة تسكت. إذا كان الكلام يستوي فيه المصلحة والمفسدة يبقى أيهما أولى؟ يبقى السلامة لا، السلامة إيه؟ السلامة لا يعدلها شيء. يبقى السلامة ما يعدلهاش إيه؟ ما يعدلهاش شيء. آخر حاجة سطرين دول. الموضوع اللي هو الأبطال الأخيرة في واحد يرى في الإنسان إنه مثلا يفعل أفعال تسبب زي يونس أو نعم. مش عارف نقول مثلا ده الحيوان ما يبقاش على أي نعم. هو احنا في فرق، احنا قلنا عشان كده الكلام لا احنا قلنا كلام، احنا قلنا ان يجوز الانسان ان ينسب للانسان الذي لا يجوز انك تسكت الا اذا سويته بذلك، لازم تقول زي ما قلنا كده. نعم. فصل ولا تسأل عن صفات الله عز وجل، وده طبعا باب كبير. قالوا من آفات العوام سؤالهم عن صفات الله سبحانه وتعالى وكلامه. دي المسألة دي اللي تفهمها. الكلام عن صفات الله عن صفات الله وأسماء الله الحسنى للتعلم ده هو ده الأصل. دي مسألة، لكن إنك تحب تعرف إيه هي بكلام بقى العوام والكلام الفاضي ده هو ده اللي فيه بقى المشاكل. إنما أنت تتعلم أسماء الله الصفات ده من أصول الدين اللي هو التوحيد، مش كده ولا إيه؟ قال اعلم أن الشيطان يخيل إلى العامي أنك بخوضك في العلم تكون من العلماء. لذلك تجد الإنسان يعني مثلا يعني في العلم قليل جدا وضعيف جدا، لكن يجي يسألك سؤال كده يقول لك مثلا هو القبر ضمن فيه بتنور أصفر ولا أحمر؟ واللي لازمت فقيه مثلا. ده كده النوعية بقى دي من الناس، النوعية دي من الناس هي بالسكوت الأولى، يعني لا تتكلم معه ولا تجعلهم يتكلمون أصلا. قال أن الشيطان يخيل إلى العامي أنك بخوضك في العلم تكون من العلماء وأهل الفضل، فلا زال يحبب إليه ذلك حتى يتكلم بما هو كفر والعياذ بالله وهو لا يدري. قال النبي صلى الله عليه وسلم يوشك الناس أن يسألوا حتى يقول هذا الله خلق الخلق فمن خلق الله؟ شفت بقى يقدر يستطرد مع حد فين والعياذ بالله. فسؤال العوام عن غوامض العلم أعظم الآفات، وبحثها عن معاني الصفات مما يفسدهم لا مما يصلحهم. يبقى الفرق بين تعليم التوحيد والصفات وفرق بين انت بقى تقدر تستطرد تقول كلام كتير. إذ الواجب عليه التسليم، فالأولى بالعام الإيمان بما ورد به القرآن، ثم التسليم لما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم من غير بحث واشتغالهم بالعبادات يكفر بالطاعة والعبادة، فإن اشتغالهم بالبحث عن أسرار العلم كبحث سائمة الدواب عن أسرار الملك. تفضل أنت تدعوه على الفاضي بدون جدوى. هنقف عند قول المصنف رحمة الله عليه كتاب ذم الغضب والحقد والحسد. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم، وصلي الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.